صافي كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وكلشي مزيان. كنتو معايا في فيديو جديد هنايا في هاد القناة هادي. كتشوفوا معايا اول مرة غنسافر هنا في المغرب. كنت معايا دخلت لهاد الغابة هادي اللي صعيب باش نوصل لهاد البلاصة هادي، حيت الطريق هنايا ما كتسلكش باش انك تجي لهاد البلاصة هادي. كتشوفوا معايا من الفيديو غيبان لكم اشنو كاين. انا جيت لهاد البلاصة باش نصور لكم باش تكتشفوا معايا هاد البلاصة هادي. البلاصة جات في اقليم مدينة الصويره. كتشوفوا معايا الصراحة صعيب باش تجي لهنايا، لقيت صعوبة باش انني نوصل لهنايا. كتشوفوا معايا واحد الغابة اللي صعيب باش تدخل ليها هنايا. الى عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش ديروا like وتبارطاجيوه، وخلي الراي ديالكم في التعليق، وديروا اشتراك في القناة. ما تخسر والو درتي اشتراك في القناة، غادي تدعمني في القناة، دير اشتراك partager. كتشوفوا معايا الغابة هذه كيفاش دايرة، الشجر ديال الاركان هذا كامل. كتشوفوا معايا هانتوما هذا كامل اركان. بغيتو شي حاجة جديدة عاوتاني في الغابة هادي قولوا لي الراي ديالكم في التعليق، انا ندير لكم شي فيديو جديد عاوتاني في البلاصة هادي. كتشوفوا معايا مزيان، ديروا خط اشتراك في القناة.